كيف تشاهد حالات الناس على الواتساب من دون ما يعرفوا انه انت شاهدت الحالات، بطريقة سهلة جدا وشرح بسيط اخواني. هاي الميزة موجودة بالواتساب، بس اغلبكم بجوز ما حد بيعرفها. تشاهد حالات الناس وما ببين عندهم انه انت شاهدتها من دون ما يعرفوا. ندخل على الواتساب. بعد ما ندخل على الواتساب ندخل على الثلاث شخطات يلي فوق، بعدين نكبس على الاعدادات، وبعد ما نكبس على الاعدادات بندخل على الخصوصية اخواتي. بتكون معانا هاي شغالة مؤشرات قراءة الرسائل، مؤشرات قراءة الرسائل. ما علينا غير انه نطفي هاي. تمام اخواني، وهيك صار بامكاننا نشوف اي حالة، طبعا اي حالة من دون ما حد يعرف انه نحن شفنا حالاتهم. تمام، الله يحفظكم. وهذا كان شرحنا اليوم، كيفية رؤية ومشاهدة حالات الآخرين دون معرفتهم. الله يحفظكم، لا تنسوني بالاشتراك بالقناة فضلا وليس أمرا، وتعليق ولايك وتفعيل الجرس. اللهم صل على سيدنا محمد، صلوا على النبي. ربي يحفظكم، وانتظروني بشرح جديد إن شاء الله. أكرمكم الله جميعا أخواتي.